اخوي مصطفى. بعد شوي، بعد شوي. لا ما بيشوفونا. لا لا لا، ما بيطول. صح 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 صح. طيب صح صح صح، ما بيأثر ما بيأثر. عم اوصف. اخوي بس دقيقة شوي، دقيقة دقيقة. بعد شوي. لا لا، صور صور لك، صوري هون. صوت وصورة معه. معي صوت وصورة. لخي هون الرمل الفلسطيني، هون هون لا درعا ولا الشام ولا هون، هون الرمل الفلسطيني باللاذقية بعد صلاة الظهر. عم يقوصوا علينا على الصايع على البيوت. اعتقلوا تقريبا شي 500 واحد، غير الجرحى والقتلى اللي ما معروف اعدادهم. قديش اليوم بالشهر؟ يوم 6 عيد الشهداء. اليوم عيد الشهداء اليوم. هدول ما على الجيش، هدول هدول عناصر امن ملبسينهم ملبسينهم مموه. الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم، لا يوفق بشار الاسد تبعكم. صور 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 صور. عم صور اخوي، عم صور، لا تخاف. بس انا واقف الزاوية ما عم بقدر احكمه. لازم مدخل ما بيفتح. ما بيشوفونا بيقطعوا على. ما كانش عم ترجع فيي. ليش انا بالشهر وانا جماعة البيت ما طيب برا نهائي لا تنزل. يحكي مع ابوي انه ما في الشر الامن عم بالشهر وانا بيوصل هذا. لك انا ببيت ببيت ما لك نحن قاعدين بالبيت على الجماعة هون. يلا يلا ما تخليه يطلع البيت يا جماعة، خليه بالبيت. عطا خلاه بالبيت، ما تخليه يروح لان يلا ايش شايفينهم هون. يلا لكن عم بيت عالم حكي حكي الزلمه. هو عندي في البيت بطخ بالساعة. الله يشلك، الله يشلك، الله يشلك، الله يشلك بجاه النبي محمد. الله يجعلها بأمك، يجعلها بعرضك. هذا عمل، هذا عمل دولة، هذا هذا امن، هذا امن عسكري، انا بعرفه. هذا امن عسكري، هذا هذول عناصر الامن العسكري بيناتهم يحيى بشير. الجيش اللي لنا ما يقدوا. هلا بعد عمي، بعده بعده شوي شباب، بعده. هذول بيناتهم واحد اسمه يحيى بشير.